لأجل الله ثم لأجل إخواني أمد يدي بمعروف وإحسان أرى في عالمي جرحا فناداني فأشرق من صداه فريق إنساني نحن ببعضنا رحما وإن لنا بهم رحما سعادتنا إذا جئنا نخفف عنهم الألما وخير الناس من لما أحس بغيره حرما فأسرع نحو لهفته وواسى آخرا ظلما لأجل الله ثم لأجل إخواني أمد يدي بمعروف وإحسان أرى في عالمي جرحا فناداني فأشرق من صداه فريق إنساني نحس بهم نقاسمهم رغيف العيش كاس الماء بمسؤولية جئنا لنحمل عنهم الهما تجمعنا فريق عطاء أيادينا سحاب سماء لعل الله أن يرضى ويسعد أهلنا الكرماء لأجل الله ثم لأجل إخواني أمد يدي بمعروف وإحسان أرى في عالمي جرحا فناداني فأشرق من صداه فريق إنساني جديدة من برنامج إنسان، وإحنا اليوم نلتقي بأحد أخواننا النازحين من محافظة الأنبار وبالتحديد من قضاء حديثة. بس يشوفون المكان المحصور اللي بيه أنا راح نسوي مباشرة انتقاله إليه بدون قطع. السلام عليكم ورمضان كريم عليكم. ورحمة الله علينا وعليك رمضان كريم إن شاء الله. قبل لا أدخل بالتفاصيل، هذا بيتك إيجار بيش؟ 300,000. 300,000. نعم. 300,000. وش قد تطلع؟ شلون تطلع يعني هذا الإيجار؟ والله على الشغل مال الرزق من رب العالمين وعلى العالم اللي تساعدني. زين. أنت شنو شغلك؟ شغل عامل هنا أشتغل بالسوق عامل. عامل شنو؟ عامل أحمله وأفرغه هنا بالسوق. تحميل. هذا يومية لو بين فترة وفترة؟ لا والله الرزق من رب العالمين. يعني ما متواصل قصدك؟ لا ما متواصل. ما متواصل. نعم. يعني راوتنا، يعني اول ما دخلنا راونا فيديو يعني حلم مؤلم، يعني واللي هو زوجته. تحكي لنا تفاصيل. والله زوجتي اول مصابه بالسرطان، وكل شهر كلها مالتها، وعندي يعني 3 عمليات انا مسوي لها. زين. وهذا حالتها يعني حالتها تعبانه حيل، بين يوم ويوم اشيلها مستشفى. زين. يصير عندها نزيف واشيلها مستشفى. الله يساعد قلبك. طبعا الفيديو كان حيل مؤلم، يعني شغله نزيف مال السرطان، ويعني حتى نطلنا الفيديو ما نقدر نعرضه، يعني اسفين، يعني شوي يصير بيه خدش يعني لكرامة الانسان والبشر. ولو احنا ما شاء الله العراقيين يعني مخدوشين من راسنا لرجلينا، بس نقول الحمد لله والشكر على كل حال.
الحمد لله. زين انت هسه شلون يعني بس هذا العمل مال التحميل والتفريغ يعني ماكو لك عمل ثاني؟ اطفالك شلون معيشهم يعني ايجارك مايك كهربائك؟ يعني رب العالمين، هو رب العالمين يعني هو الانجاز بيا. يعني انا ما عندي شيء اقدر اقدر يعني ما خليت مكان، ما خليت شيء ما اقدر يعني القى شغل ضعيف يعني وضع العام مو بس هذا تربيه. والله كريم ان شاء الله، رب العالمين هو الانجاز بيا. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. احنا ما راح نطول هواي لان القصه مالتك معروفه، بس احنا اكو كانت هاي الطرمه مالتك او الحديقه الصغيره. يعني احنا اول ما دخلنا وقالوا هذا هيك حالته وهيك حالته، يعني شفنا ما شاء الله الاقفاص مال الطيور الحب والكناري والما ادري شنو مليانه. قالوا هذا سيقولون هذا تنطلع، يقول هذا اغلى من عندنا. عالم نبات اشتغل لما ما ينطيني فلوس فاخذ من عنده وابيع الحين، فهذا يعني عندي ولا مو مالتي والله. نعم. يعني شوفوا من طرفة الموقف يمكن فهمتوا مثل ما قال اخونا. يقول مرات اروح اشتغل فما ينطوني ايجوري، اروح اطالبهم ينطوني هذا الكناري او مو الكناري شنو طيور الحب، فيقولوا لي هاي بدل الاجره مالتك، ويقول اروح افتر بيهن ابيعهن، فباقيات هسه عندي يعني. وحتى اصلا البيع والشراء ماكو بهاي يعني الطيور وكذا شغلهم واقف. نعم يعني وصلت اجور المواطن يعني العامل يعني حتى يعني الرسول عليه الصلاه والسلام يقول يعني اعطي الاجير اجره قبل ان يشوف عرقه. يعني ما قالوا قايضوه يعني حتى بذاك الوقت ما يعطيك مقايضه. يعني انت خلصت العمل مالتك متفق ويا يوميته مثلا 25000 20000 10000 انطيه هذا المبلغ مالته 5 مرات 5000 دينار. حتى يعني تفهم من قاط ثاني على قاط ثاني يعني الحمله وفرق 5000 دينار. زين نقعد يقول والله ما عندنا 5000 وانت بعدين تعال خذه. زين هي شوفوا ناس وانت مضطر يعني لقلق لكونك. شو اسوي يعني انا مجبور انا اشتغل مجبور يعني ما عندي الا معين الا رب العالمين. هاي اطفالي اللي تشوفهم قدامك يعني ما عندي غير. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. يعني وانت تبقى تشتغل وتلم راح يصير لك حديقه حيوانات. ها شو اسوي؟ ما ينطي شو اسوي. الله كريم ان شاء الله. ان شاء الله اخوي العزيز الله يفتحها يعني بوجهك على خاطر يعني عائلتك واطفالك ذول الاوامير الحلوين، الله يحفظهم الك. ان شاء الله ما راح نقصر وياك كمنظمه حباء للتنميه والغايه الانسانيه، ان شاء الله ما راح نقصر وياك. ان شاء الله يعزكم ان شاء الله ويا حماد وياكم ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. بس انا يعني بالختام يعني جماعه الانبار يعني اكثركم ساكنين انتم باربيل وما شاء الله كلها فلل وقصور، بس شوي ديروا بالكم على اهلكم، شوي ديروا بالكم على اهلكم. اللي يحب يتواصل ويانا ويساهم بهاي الحلقة يتواصل معنا على أرقامنا المبينة بالموقع أو على الفيسبوك أو على اليوتيوب. لأجل الله ثم لأجل إخواني أمد يدي بمعروف وإحسان. أرى في عالمي جرحا فناداني فأشرق من صداه فريق إنساني. فنحن ببعضنا رحما وإن لنا بهم رحما. سعادتنا إذا جئنا نخفف عنهم